الشعب الجزائري كاع راهو الشعب يستنى. الجزائري بارك الله فيه ويحب سميره، وانا نود نشكره بكل شكر parce que الشعب الجزائري انسان طيب. انا نقولها انسان طيب الشعب الجزائري هذا، وانا نقولها لكم، سميره انسانه صح تعذبت في حياتها، ماشي هنا في الجزائر وفي العراق، في كل مكان، وتعرفوها كلهم السميره اعلاميه، وتعرفوا واش تسوى سميره. سميرة كانت تستقبل الحجاج هنا في الجزائر، كانت تروح خدمت 1000 روبورتاجات اللي تعرفوهم كيما راك. C'est pour ça واش نقول لكم، سميرة عاونوها باش تشفى، اكيد حنوا عليها برك. هذا ما كان. سميرة تقدر محتاجة تعطينا يعني حالتها الصحيه؟ حالتها الصحية تعبانه، نفسيا تعبانة 100%. انا ما نقولكمش راهي مجنونه، بصح تعبانة نفسيا، حابة الحنانه، دير الامان في بلادها كما كانت دير. هذه هي سميرة واش حابة منها. الشعب الجزائري كله متضامن مع سميرة. وبالعكس، انا هذا الشيء على بالي به، parce que الشعب الجزائري انا بالنسبة لي راهو ماشي قدوه، قدوة في كل العالم. حمزه، كاين ربما ناس اللي غلطوا في حقها، انت واش تقول للناس اليوم برسالتك؟ انا واش نقول لهم اللي غلطوا في سميره، هي كان اكثر من حسبي الله ونعم الوكيل ما يزيدش فوقهم، parce que سميرة normalement خوتكم اللي شرفتكم في كل بلاصه. وناكد لكم حاجه، في سمعتها والله في دينها، اكدوا سميرة هي هي، وخليكم من الاجرام هذايا، parce que هذا هو الاجرام اللي خلانا ما نطوروا، ما نعيشوا في بلدان، ما نعيشوا في حتى بلاصه، دائما نشوفونا احنا متاخرين. نعيشوا. سميرة راحت صحفية مراسله حرب ولا شيء، اكدوها هذه، قعدت في البلاد هذيك، عطالها ربي بلاصة باش تخدم، والحمد لله خدمت خدمة شريفه، تاكدوها هذه، انا نقولها لكم. بالعكس، روحوا انتوما، روحوا زوروا بغداد وسقسوها وتقول لكم باللي سميرة بالعكس هضرت هضره شابه على الجزائريين، وبالعكس كي تهضر تقول انا جزائريه. سميرة مواطن اش كانت تقول لك في الطيارة وانتم جايين؟ الاجراءات كيفاش تم باش جيتوا؟ ما ديرهاش ambiance، ديرها يا اخي. واش كانت تقول في الطيارة؟ يعني كان السفير الجزائري، كانت هناك اتصالات مع الوزارة الخارجية الجزائرية هنايا، يعني كانت اتصالات، يعني لازم نقل سميره. صح ممكن سميرة تعبت باش تجي معنا، تعبت، يعني تعبت كثير. نعم. هذه. هذه صح، بارك الله فيك. وسمحوا.